وبركاته. أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم تاني إن شاء الله. النهاردة هنتكلم في حلقة مهمة. جات لي تساؤلات كتير الفترة اللي فاتت عن باقي الفراش. مهما نتكلم في باقي الفراش برضو بنلاقي ناس بيسبب لهم حالة نفسية سيئة، لدرجة إنك أنت ممكن تلاقي العميل بيتكلم معاك، عميلة بتتكلم وهي بتبكي، خوف على ولادها واللي سمعته واللي شافته واللي قريته. ده بفضل طبعا المعلومات المغلوطة اللي بتتلاقى كتير او بتتكتب كتير على المواقع على الانترنت، وربة المنزل بتلاقيها بتخش تشوفها وتقراها وبتسبب لها كارثة وصدمة عصبية. لما انا بخش على موقع من المواقع والاقي مكتوب ان باقي الفراش ده مش هيطلع ومش هيسيب البيت، وانت كربة منزل انت اللي تسيب البيت وتغيري البيت ببيت جديد او تغيري عفش البيت بعفش جديد، طبعا لما ربة المنزل تسمع الكلام ده وتشوف الكلام ده مش هتصدق. يعني حتى احنا متخصصين في المجال بقالنا سنين، احنا اللي بنعمل اعادة تأهيل للعميلة علشان تقتنع بكلامنا احنا، لان خلاص اتعمل لها غسيل مخ من كمية المعلومات المغلوطة اللي هي قريتها على المواقع المختلفة. فاحنا لما بنيجي نشتغل معاها لازم المهندس الشاطر، ويجي لك حالة باقي فراش وتجي لك عميلة بالشكل ده او عميل بالشكل ده حالته النفسية سيئة وحالته النفسية مأثرة عليه، فلازم واجبك كمهندس تتعامل على الحالة النفسية للعميل الأول، في المقام الأول الحالة النفسية للعميل، ثم معالجة المشكلة الحشرية الموجودة عند العميل. تمام؟ لأنك لو بدأت بالمعالجة الحشرية عند العميل وتناسيت موضوع الحالة النفسية للعميل نفسه، اللي هيحصل بعد ما ترش وبعد تمام المعالجة بتلاقي العميل تاني بيتصل بيك بيقولك الحقني لسه في قرص ومعرفش انام الليل. ده لانه لسه حالته النفسية بتؤهله وبتخليه يحس ان في قرص عنده. دي مشكلة باقي الفراش مع اي عميل بيقابلنا، حالته النفسية، لان باقي الفراش ده بيقعد فترات طويلة في البيوت. باقي الفراش ده بيخلي العميل، حتى العميل اللي ما عندوش دراية ومش متخصص، من كتر القلق اللي هو عايش فيه بيخش يقرأ على المواقع ايه اللي مكتوب عن باقي الفراش واقدر اشتري ايه واقدر اعمل ايه. فبنلاقي 50% بيقول لك وصفات عطرية بتنزل تستخدمها وما بتلاقيش نتيجة، او بيقول لك مبيدات، والمبيدات دي ما تقدرش تجيبها لانها غالية، فبتبدأ تجيب بدايل، والبدايل دي برضو لا تسمن ولا تغني من جوع، كأنك برضو مرشتش، فبتخلي عندك حالة نفسية سيئة انك انت ما بتنامش الليل، بمعنى اللفظي ما بتنامش الليل، بالاضافة الى خوفك على ولادك من القرص، ولادك ما بيناموش كويس، بتقوم الصبح بتلاقي فيه قرصات على جسمك منتشرة، فده بيخلي فيه حالة من الرعب والقلق المزمن عند العميل لحد ما بيبدأ يخلص من موضوع باقي الفراش. يا جماعة باقي الفراش زيه زي اي حشرة تانية موجودة، مهما كانت درجة الكثافة بتاعت باقي الفراش، مهما كان باقي الفراش بقاله قد ايه موجود، المهم ان احنا بدأنا معالجة. ما نسيبش الموضوع كده يتفاقم ويزيد ويقول ان هو مع نفسه هيتقضي عليه. لا طبعا، باقي الفراش زيه زي اي حشرة تانية، لازم اجيب شركة متخصصة تعالج باقي الفراش، والشركة المتخصصة اللي هتيجي دي هتتعامل على حالتين، على حالة العميل في المقام الأول ثم باقي الفراش. يعني هتبدأ تأهل العميل نفسيا وتبدأ تعمل فورمات للمعلومات المغلوطة اللي في ذهنه، اللي هو أساسا قراها من مواقع الإنترنت المختلفة. تمام؟ وتبدأ تؤهله إن إحنا حضرتك هنعالج، بعد المعالجة هتيجي تلاقي الباقي مش هيختفي تدريجي، الباقي مش هيختفي نهائي، هيبدأ يقل لحد ما يختفي. تمام؟ نبدأ نعرف العميل هيبدأ يلاقي ايه ويشوف ايه بعد المعالجة، لان بعد المعالجة وارد ان العميل يلاقي باقي خارج من الرش اللي احنا رشناه. تمام؟ ما يبقاش قلقان ان احنا من الاول معرفينه ان هو هيلاقي باقي، بس هيلاقي باقي في حالة ايه؟ اما حالة عدم اتزان، في بطء في الحركة، هتلاقي فيه باقي اساسا ميت، هتلاقي فيه باقي هتحس ان هو هش وخفيف، ده برضو بيبقى في طريقه للموت. تمام؟ الحالات دي كلها لما بيشوفها العميل بيصدق وبيبدأ يقتنع وبيبدأ حالته النفسية تهدى، ويبدأ احنا كده بنبدأ نعالج العميل.
يوم في يوم بيبدأ العميل يهدى، بيبدأ ينام، بتبدأ حالته النفسية ترجع تاني لأول مرة لما قبل بق الفراش. كده نقول إن بق الفراش نجح مع العميل ونجح كمعالجة في المكان. لكن كتر المشاكل أو كتر الإصابة ببق الفراش والعميل أساسا سايبها عنده بقالها شهر، بقاله 2، بقاله 3، في عملاء أساسا بيكلموني بقالهم سنين عندهم بق فراش. تخيل بق فراش عنده بقاله سنين في الشقه، فانت لازم تحس بقرص ولازم تبقى حالتك النفسيه سيئه، تمام؟ لان اساسا ما كانش فيه معالجه. لازم حضرتك تتوجه او حضرتك تتوجهي لاقرب شركه مضمونه وعليها ريبورتات كتير ان الشركه دي متميزه والشركه دي شاطره محترفه، ونبدا نجيب الشركه ونبدا نتكلم مع الشركه قبل ما يبداوا يشتغلوا. حضرتك هتبدا تشتغل معايا من دلوقتي ومش هتسيبني الا بعد ما اقضي على المشكله تماما. مش تيجي في نص المحطه او نص السكه وتسيبني ومع السلامه وتقول لي لا انا كده خلصت شغلي. لازم اتفق مع شركه هتبدا تيجي دلوقتي معايا وتبدا لحد ما تنتهي الاصابه تماما، وانا اللي اشكركم ان انتوا ريحتوني من باقي الفراش. غير كده هتلاقي باقي الفراش عندك والمشكله قائمه. فلازم في المقام الاول لو عندك باقي فراش حالتك النفسيه تهدى تماما وتستوعب ان في شركه مكافحه موجوده عندك هتبدا تخلصك من من مشكله باقي الفراش. غير كده حالتك النفسيه هتاثر عليك وهتاثر على كل افراد الاسره، كلكم هتبقوا في مشاكل وعصبيه ومشاحنات بفضل باقي الفراش. ربنا يعوذنا منه ويبعد عنكم شر باقي الفراش. يا ريت بعد اذنكم ما تنسوش تدعوا لوالدتي بالرحمه والمغفره ولسائر امواتنا جميعا ان شاء الله. ولو في مشكله عندكم واي تساؤل عندكم اسالوني وانا هبدا ارد عليكم، ونلتقي ان شاء الله في الحلقه القادمه باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.